السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنعمل مع بعض فتة الشاورما، وهي طبق جميل لذيذ هيتاكل معاك لحد اخر فتفوتة. تعالوا نشوف مع بعض هنعمله ازاي. واول حاجة هنبتدي بيها هي تتبيلة صدور الفراخ. في بولة غويطة هننزل بكوباية من الزبادي، معلقتين كبار معجون طماطم، ومعلقة كبيرة من الثوم المفروم، وهننزل عليهم بعصير ليمونة كبيرة او ليمونتين صغيرين، ومعلقتين كبار من الخل، معلقتين كبار من دبس الرمان، ومعلقتين كبار من الصويا صوص. وهنضيف عليهم كمان نص كوباية من الزيت الزيتون، وهننزل عليهم كمان بمعلقة صغيرة من توم بودرة وبصل بودرة وتوابل شاورما، ونص معلقة صغيرة من البابريكا والكزبرة، وربع معلقة صغيرة من الزنجبيل والسماق والكاري والكمون والفلفل الأسود. وزي ما احنا شايفين كده الفراخ تكون متقطعة رفيع بالسمك كده ما تكونش تخينة، وممكن تقطعيها شرايح طولية. ننزل بقى بالتتبيلة على الفراخ ونقلبهم كويس، ونسيبها في التتبيلة لأقل حاجة نص ساعة، ممكن طبعا أكتر لو عندك وقت. في طاسة سخنة على النار هننزل بمعلقتين من زيت الزيتون. نتأكد ان الزيت سخن. ننزل بصدور الفراخ شوية بشوية علشان الطاسة ما تبردش والفراخ تفقد السوائل بتاعتها وتنشف مننا. تاخد تشويحة على الجنبين، وبعد كده نغطيها نص ساعة تكمل سواها لحد ما توصل معانا للشكل ده. نرفعها من على النار، وبعد كده نبتدي في تقطيع العيش اللي هنحمصه. نقطعه الاول بشكل طولي بالمقص يبقى اسهل لنا من السكينة، وبعد كده نقص العيش مربعات ونفكه عن بعضه لو هو لازق في بعضه بالشكل ده. في الفيديو ده هوريكم طريقتين لتحميص العيش. اول واحدة فيهم هنحمصه في الفرن، وبعد كده في صينية فرن نفرد العيش فيها وننزل عليهم بمعلقتين من الزبدة ونقلبهم كويس جدا، بحيث كل واحدة من العيش تتغلف بالزبدة، وندخلها الفرن ونطلعها نقلبها ونرجعها تاني الفرن تكمل لحد ما ياخد معانا اللون ده. وهنا حبيت اوريكم طريقة تانية لتحميص العيش، واننا نقليها في الزيت. وفي الطريقة دي العيش ما بياخدش وقت معانا، مجرد ان هو ياخد لون ذهبي نصفيه على مصفى بالشكل ده. وده العيش اللي احنا قليناه في الزيت. وفي الخطوة دي هنجهز فيها الرز، وعندي كوبايتين من الرز عليهم معلقة صغيرة من الملح والكركم، ونص معلقة صغيرة من السبع بهارات وقرفة وكزبرة. ونقلب الرز. حلة على النار هنزل بمعلقة من الزبدة ومعلقتين من الزيت وتوابل صحيحة، حبهان وقرفة وقرنفل. انزل بالرز واشوحه كويس بحيث ان كل حباية من الرز تتغلف بالمادة الدهنية، وانزل عليهم بمية سخنة متدوب فيها مرقة بودر، واغطي على الرز، واول ما يتشرب اهدي النار لمدة 20 دقيقة. وفي الخطوة دي هنعمل مع بعض التومية. انزل بنص كوباية من الحليب ونص كوباية من المية، معاهم معلقتين ممسوحين من النشا، واقلب على البارد الاول، وبعد كده ارفعه على النار واستمر في التقليب لحد ما يوصل للقوام ده. وبعد كده ابرد الخليط ده في طبق واسع، واضربه في الكبة. عليهم معلقتين كبار من المايونيز، 3 فصوص من الثوم او على حسب الرغبة، معلقة كبيرة من الخل، نص كوباية فيها لبن ومية، معلقة من الملح. اضربهم في الكبة، ولو القوام تقيل انزل بشوية من المية واضرب تاني لحد ما يكون القوام خفيف. هو ده القوام اللي احنا محتاجينه. طريقة التقديم هننزل الاول بالعيش في الطبق وعليها كمية مش قليلة من صوص التومية، وبعد كده ننزل بالرز وفوقها قطع الشاورما، وزينته في الاخر باللوز وورق الكزبرة. كان معاكم وسام العزاوي من فاتيا's ريسيبيز.